ازيكم عاملين ايه؟ معانا النهاردة فيلم تاريخي بيتكلم عن الحرب بين الهند وباكستان. وبتبدأ أحداث فيلمنا بكتيبة من الجنود واقفة بتسمع لخطاب، والجنرال بيلقيه على أرواح الجنود اللي ماتت في الحرب. وبنعرف إن كان في بنت عندها 20 سنة كانت هي أكتر واحدة ليها دور مهم في فوز الهند. وبينتهي المشهد بتاعنا، وبنروح بعد كده في الزمن لسنة 1971، وبالتحديد في غرب باكستان. وبنلاقي قادة الجيش الباكستاني بيخططوا علشان يراقبوا شخص اسمه خالد، وبيبقى مركزين عليه قوي، وده علشان ليه مكانة كبيرة في الاستخبارات الهندية. وبيخلص بعدها الاجتماع، وبيطلع الجنرال سيد وبيقابل شخص اسمه هيدات، وبيبقى ده اللي بيجيب المعلومات للجيش وبيشكره الجنرال. وبنعرف ان هيدات عنده ورم في الرئة وهيموت قريب، وبيطلب من الجنرال انه يساعده. وبيرد عليه الجنرال هيحاول على قد ما يقدر، وبعدها بيمشي هيدات. وبنشوف هيدات بيخش الهند عن طريق غير معروف، وبيروح لبيته وبيقابل صديق ليه وبيبقى اسمه مير. وبيفضل ينصح في هيدات انه ما ينفعش يدخل بنته في موضوع التجسس ده، فبيقول له انه مفيش حل تاني، بلدنا في وقت خطر وانا خلاص اخدت القرار. فبيقول له مير طب عرفها باللي هيحصل علشان تبقى مستعدة. وبيقول له انا هعرفها لكن انت هتعمل لها كل حاجة. وبعدها بنتعرف على بطلتنا واللي بيكون اسمها غريب شوية واسمها سهامات، وبينتهي المشهد ما بينهم. وبنروح بعد كده لسهامات واللي بتكون طالبة في جامعة دلهي، وبنشوفها وهي بتحاول تنقذ سنجاب، لكن عربية سريعة بتيجي وكانت هتخبطها، لكن صاحبتها بتلحقها على آخر لحظة وبتتعور في رجليها. وبتساعدها صاحبتها وبيروحوا لعيادة الدكتور وبيعالجوا الجرح. وبعد كده بيجي اتصال من أبوها علشان تيجي البلد، وبيقابلها وبيطمن عليها. وبيروحوا بعدها البيت وبيتكلم معاها، وبيعرفها كل حاجة عن الحرب بين الهند وباكستان، وبيعرفها انه قرب يموت، وبيعرفها انها لازم تاخد مكانه في الاستخبارات، والحل الوحيد انك تتجوزي ابن الجنرال الباكستاني. وبتبقى سهامات ساكتة من كتر الصدمة. وبيجي بالليل، وبيجي هيدات يكلم بنته وبيعتذر منها على اللي عمله، لكنها بتبقى فاهمة وعايزة مصلحة البلد. وبيجي السيد مير وبيفهم سهامات اللي هتعمله وهتقول لاصحابها ايه في الكلية. وبتتحرك سهامات لمركز الاستخبارات الهندية، وهناك بيعرفوها هتعمل ايه بالظبط. وبيبقى خلال شهر لازم تبقى سهامات جاهزة لكل حاجة. وبيبدأ يدربها وبيعرفها على شفرة موريس، وده علشان يتواصلوا معاها. وبيعرفوها على أسماء عائلة جوزها كلهم وأسمائهم الحركية زي الصقر والفار. وبنشوف إن مير مش بيرحم سهامات حرفيا في التدريبات، وبيعلمها القتال وبيعلمها تصويب الأسلحة، وبيوريها سم تستخدمه للضرورة، وده لو حست بالخطر اتجاه حد معين. وبيعرفها إن لو حبت تكلمهم ممكن تتصل على الوزير كبير مرتضى، وبيعرفها تتصل عليه إزاي. وبيكمل معاها التدريبات وبيزيد المعاناة ليها علشان تستحمل الضغط. وبيعرفها إنها هتبقى لوحدها ومفيش حد هيقدر ينقذها هناك ولا حتى أبوها. وبتكمل سهامات تدريباتها، وبيجي وقت إنها تحفظ أرقام الهواتف. وبيكتشف مير إنها بتمتلك ذاكرة فوتوغرافية وبيعجب بيها جدا. وبتكمل سهامات التدريبات وإزاي تحط أجهزة التصنت، وبتتقن شفرة موريس والقتال بالإيد. وبيختبرها مير فبتوقعه على الأرض وبيفرح إنها بقت جاهزة للمهمة. وبيروح علشان يقعد معاها وبيفهمها إنها لازم تتبع حدسها، وبيتكلم معاه على حلمها وبتقول له أنا الهند ولازم أحميها مهما كان التمن علشان والدي. فبيفرح مير بيها وبينتهي تدريباتها. وبيجي يوم الفرح وبيوصلها أبوها للعريس، وبنلاقي الجنرال مستنيهم مع ابنه. وبتركب سهامات مع العريس العربية وبيمشوا وبيعدوا حدود الهند، وبتوصل باكستان لبيت الجنرال. وبتخش البيت وبتعرفها الأم على كل الموجودين، فبيرحب بها الجنرال وبيعرفها إنهم عيلتها الجديدة ودي بلدهم الجديدة. وبنعرف اسم العريس واللي بيبقى اسمه أقبال، وبياخدها لغرفة نومها وبيعرفها إنه مش هيقرب منها علشان كل واحد فينا محتاج وقت علشان يتعرف على التاني. وبينام هو على الكنبة، وبيعمل بينهم جدار فاصل علشان خصوصيتها. وبتنام سهامات وبتصحى بدري، وده علشان تعمل الفطار للكل وتحاول تقرب منهم. لكن بيجي كبير الخدم وبيعرفها انهم بياكلوا حاجات معينة وبنظام معين، فبتعتذر ليه سهامات وبتسيب المطبخ ليه وبتمشي. وبيجي الكل على السفرة علشان يفطروا، وبتفتكر سهامات كلام مير وانها ما تتسرعش علشان تكسب ودهم وتصبر شوية اسابيع. وبتساعد سهامات جوزها علشان يستعد للشغل، وبيبقى الاتنين مش عارفين يتكلموا مع بعض. وبتعرف سهامات وهي بتتكلم مع واحد من اللي في البيت ان كبير الخدم كان هندي زيها، لكنه جه باكستان بعد التقسيم وبيحب العائلة قوي. وبتشوف سهامات اجتماع للجنرال وبتعرف ميعاده. وبنيجي بالليل وبنشوف ان اقبال بيحاول يقرب من سهامات وبيسألها عن ذوقها في الموسيقى، وبيتقربوا لبعض اكتر وبتبقى سهامات مبسوطة. وبعدها بيجي تاني يوم وبتدخل سهامات الشاي للجنرال وهو في الاجتماع، وبتطلع من الغرفة وبتلاقي كبير الخدم بيراقبها ومش مستريح ليها. وبتفضل سهامات تحاول تحط أجهزة التصنت في البيت، لكن كانت هتتكشف، بس بحركة ذكية منها بتعرف تهرب من الموقف.
وبتكمل بعد كده وبتحاول تتمشى في البلد، وبتتعرف على كل الأماكن اللي قال ليها مير عنها، وبتعرف تعمل جهاز إرسال شفرة موريس، وبتعرف مير إنها بخير. وبنيجي بعدها بالليل على سفرة الأكل، وبتعرف سهامات أخبار جديدة، وبتروح تقابل الوزير وبتعرفه بكل حاجة، وبتخلي مير يبعت ليها هدايا علشان تقدمها للعائلة، وبتستغل سهامات الموقف ليها. وبنعرف إن الهدايا كان فيها رسالة للجنرال من هيدات، وبتساعده ياخد ترقية في الجيش الباكستاني، وبيثق فيها هيدات أكتر. وبيكون في حفلة بالليل في بيت الجنرال، وبتتعرف سهامات على كل معارف الجنرال، وبيكون فرحان الجنرال بسهامات علشان ساعدتهم. وبنلاحظ إن كبير الخدم بيراقب سهامات ومش شايل عينه من عليها خالص. وبعدها بيجي بالليل وبيجيب أقبال هدية لسهامات، وبيقربوا لبعض أكتر، وبيمدح الوزير في سهامات لمير وبيعرفه إنها موهوبة. وبنيجي بالليل وبتقدر سهامات توصل لمفتاح أوضة اللواء، ودخلت وزرعت أجهزة تصنت في المكان، وكان هيكشفها كبير الخدم ولكن بتعرف تهرب منه، وبتعمل نسخة من المفتاح بمساعدة معارفها، وبتقعد تتصنت على اللواء لحد ما بتعرف إن الاجتماع اللي جاي هيتعمل في بيت القائد الأعلى بعد كده. وبيعرف بعدها مير لكن بيتأكد إن سهامات هتعرف تتصرف. وبيجي خبر موت هيدات، فبتعيط سهامات جدا وبتبقى زعلانة على موت والدها، لكنها لازم تركز وبتحاول تمسك نفسها وبتكمل مهمتها. وبتقرب من إقبال وبياخدوا على بعض، وبنعرف إن سهامات عرفت تلاقي طريقة علشان تخش بيت العميد الباغ، وده من خلال إنها تعلم حفيدته الغناء حتى لو هتروح البيت تعلمها بنفسها. وبتبقى دي خطتها علشان تعرف تتصنت على باقي الخطط للجيش الباكستاني، وبتنفذ خطتها وبتعرف توصل لمخططات الجيش. وبتلاقي في صور لغواصة وكانت هتتكشف، ولكن بتعرف تهرب بسرعة، وبتفضل تعيط من ضغط الرعب إنها تتكشف. وبيعرف الجيش الهندي بالمعلومات دي وبياخدوا حذرهم، وبيفهمهم مير إن سهامات بتخاطر بحياتها، فبيقول لهم يزودوا الحماية في البحر علشان ما يضمنوش إيه اللي هيحصل. وبعدها بيجي حفلة الغناء، والجميع بيعجب بغناء الأطفال وبيشكروا سهامات على ده. وبيجوا على سفرة الأكل وبيمدح الجنرال سهامات وبيقول لها أنت شبه والدك في صفاته. وبنشوف كبير الخدم معاه ملف مهم من العميد باغ، وده علشان يمضي عليه الجنرال. وبيدخل المكتب وبتبقى عين سهامات على الملف، وبيفضل يتكلم الجنرال على غزو الهند، وبتبقى سهامات سامعة كل الكلام وبتبقى متضايقة جدا. وبيجي بعد الأكل إقبال وبيعتذر ليها من كلام أبوه. وبيجي بالليل وبيبقى في اجتماع مهم وبيروح الكل، لكن بتفضل سهامات في البيت بس. وبتروح لأوضة الجنرال وبتشوف الملف وبتحاول تبعت المعلومات للمركز، لكن بيرجع كبير الخدم مع باقي العيلة علشان نسيوا الملف، وبيفضلوا يدوروا على الملف. وبتلحق نفسها سهامات، ولكن بيكتشفها في الآخر كبير الخدم وبيطلع يجري علشان يعرف الجنرال، لكن سهامات بتركب عربية وبتلحقه وبتقتله بالعربية. وبتروح البيت علشان تلم كل معداتها، وبتتصل على الوزير وبتقوله على اللي حصل وبتطمنه، وبتفضل تصرخ وهي بتستحمى. وبيعرف مير مكان الهجوم بسبب المعلومات اللي بعتتها سهامات. وبنعرف ان كبير الخدم لسه عايش وبيحاول يتكلم ولكنه مش قادر بسبب الإصابات، وبيفضل يقول اسم حد من عائلة الجنرال. وبعدها بتصحى سهامات من كابوس وبيطمنها إقبال وبيفضل جنبها، وبيعرفها ان كبير الخدم لسه عايش وهيعرفوا مين اللي عمل فيه كده. وبنروح بعد كده المير وهو بيحاول يقنع مجلس الجيش بالتحرك على أساس المعلومات اللي بعتتها سهامات، ولكنهم بيرفضوا وبيقولوا له انه لازم يتأكد الأول من صحة المعلومات دي. فبيتضايق قوي مير وبيخاف جدا على سهامات. وبنرجع لبيت الجنرال وبنعرف ان كبير الخدم مات وانه ما استحملش الإصابات الكتيرة، لكن بيبقى معاه حاجات كانت معاه يوم الحادثة وبيتم الفحص عنها، وبيتم التحقيق مع كل موظفين البيت. وبنشوف ان سهامات بتراقب كل حاجة علشان تطمن، وبتبقى الدنيا مقلوبة في الهند علشان مستنيين معلومات من سهامات، ولكن مفيش أي أخبار منها. وبنشوف إنه بيتم التحقيق مع سهامات، ولكن بتنكر إنها شافت كبير الخدم ليلة الحادثة. وبنشوف إن حاكم باكستان تم اغتياله، والجنرال بيأمر الكل يسيبوا قضية كبير الخدم ويركزوا في أمن الدولة. وبنشوف إن سهامات حاسة إنها قربت تتكشف من أخو جوزها، وبتروح علشان تعرف الوزير وبيقول لها خلصي منه علشان مفيش حل تاني. وبتجيب سهامات مسدس على شكل مظلة وحبوب سم كانت متدربة عليها، وبتجهزهم وبترجع للبيت وبتشيل كل حاجة هي كانت زرعها من أجهزة تصنت، وبتستأذن إنها تروح السوق علشان تجيب حاجات من السوق، وبتروح علشان تتنكر. وبتروح بعدها مكان الشغل بتاع الأخ الكبير وبتستناه، وأول ما بيجي بتخبط فيه وبتستغل اللحظة وبتحقنه بالسم وبتمشي. وبتخش حمام عمومي وبتغير هدومها، وبترجع بعدها للقصر ولا أكن حاجة حصلت. وبنشوف إن المخابرات الباكستانية عمالة تقبض على كل معارف سهامات واحد ورا التاني. وبنشوف السم بدأ مفعوله يشتغل وبيقع الأخ الكبير وبيموت بعدها. وبتبقى سهامات زعلانة على مرات الأخ الكبير وبتعمل جنازة الأخ الكبير وبيدفنوه. وبيبقى الجنرال زعلان قوي على ابنه، وبيرجعوا بعدها البيت وبتبقى مرات الأخ الكبير نازلة عياط عليه
ومش راضية حتى إنها تاكل. وبيبقى الجنرال في حيرة علشان لقى خونة كتير حواليه، وسهامات بتشوف الملفات بتاعت كل معارفها وبتتصل على آخر حد ممكن يساعدها، وبتروح له وبتقول له كل معارفنا اتكشف وخلاص، حتى الوزير متراقب وأنا هعمل إيه؟ وبيعرفها إن الحرب هتقوم قريب خلاص ومفيش مفر تاني، وإن لازم نفضل هاديين. وبيقول لها لو حسيت إنك في خطر عرفيني وأنا هساعدك على طول. وبيطلعها من الباب الخلفي، وبتجيله بعدها مرات الوزير، بس بيعرفها جوزك في خطر ولسه هيخلص كلام بالله الوزير اتقبض عليه. سبحان الله ماشي حلو مع سهامات، كله انكشف إلا هي. وبعدها بنروح لمقر الاستخبارات الهندية، وبيعرف السيد مير إن كل معارفهم اتكشفوا وحاليا سهامات لوحدها، فبيأمر فريق دعم علشان يروح ويجيبها من هناك. وبنرجع لسهامات وبتلاقي الحراسة بقت شديدة جدا في البيت الجنرال، وبتقعد تعيط على مخدتها وهي مش عارفة تعمل ايه، وبتفضل تفكر في كل اللي هي قتلتهم. وبعدها بتصحى تاني يوم وبتلاقي الجنرال ومرات الأخ الكبير هيسيبوا البيت وبيودعوا سهامات وبيمشوا. وبعدها بيصحى إقبال وبيقعد يفطر مع سهامات، وبنشوف حد جه علشان يقابل الجنرال، وبيبقى الكولونيل أحمد وبيجي علشان يعزي إقبال وبيعرفه على سهامات. وبتيجي بعدها مكالمة لإقبال فبيسيبهم مع بعض، وبنكتشف حاجة جامدة قوي، وإن الكولونيل أحمد يبقى السيد مير. وبتفرح سهامات جدا وبيمشي بعدها من البيت، وبيجي اتصال من الجنرال وبيبقى إن في إرسال حصل بينهم من فترة، وهم بيحققوا مع مرات الأخ الأكبر وإنهم هيجوا يحققوا مع سهامات. وبيمنع إقبال أي حد يطلع من البيت من غير إذنه وبيمشي. وبتتصل سهامات على مرات العميد بيغ وده علشان تقابلها، فبتبعت لها العربية وبتجيلها وتتكلم معاها عن اللي حصل في بيت الجنرال، وبتخليها ترفع الحماية المشددة عن البيت، وبتقولها إن المخبر كان كبير الخدم وهي خايفة على العائلة من اللي حصل ليهم. وخلال كلامهم بنرجع للبيت وبنلاقي إن العساكر بيدوروا في البيت وبيكونوا له أدوات التصنت بتاعة سهامات، لكنهم مش بيكونوا عارفين هي بتاعة مين. بس إقبال بيلاقي دبوس على الأرض وبيكون بتاع سهامات. وبنرجع لسهامات وهي سايبة بيت العميد وبتشكر جدا مراته على مساعدتها، وبنلاقي إقبال عمال يعيط في الحمام علشان عرف إن مراته سهامات هي الجاسوسة. وبترجع سهامات البيت وبتعرف إنها اتكشفت، وبيبقى إقبال لسه في الحمام، ولما بيطلع بيلاقي سهامات ماسكة المسدس ناحيته، فبيسألها سؤال هو حبنا كان حقيقي ولا كله كان كذب؟ وبتقول له سهامات إن الوطن أهم من ده كله. وبنشوف الاتنين عمالين يعيطوا، ولسه كان هيقرب منها إقبال بيدخل طفل عليهم وبيقول لهم إن مرات الأخ الأكبر رجعت البيت، فمحدش بيقدر يعمل حاجة قدام الطفل. وبيبقى المسدس مع سهامات، وبتاخد سهامات الطفل تشتري له ألعاب وده علشان يبقى حماية ليها لحد ما تقدر تهرب. وبيروح بسرعة إقبال يعرف الجنرال، فبيتعصب وبيقول ازاي ده حصل؟ صديق عمري هداد يخن عن طريق بنته، أنا ازاي نسيت إن أصله هندي؟ فبيرد عليه إقبال إنهم ما غلطوش، هما بيدافعوا عن وطنهم وإحنا كمان أهم حاجة لازم نتصرف بسرعة. وبنروح بنلاقي مير وجنود معاه متنكرين ومستنين سهامات عند محل الألعاب علشان يهربوها، وبيستنوها لحد ما بتيجي وبيعملوا خطة لإنقاذها. وبتوصل سهامات وبتبقى متنكرة ولسه هينقذوها، ولكن بتتكشف ومش بيبقى عارفين هيعملوا ايه، فبيأمر السيد مير بالخطة البديلة قبل ما يقبضوا عليها واللي بتبقى قتلها، وبيقتلوها قدام إقبال وبيهربوا. وبيروح المكان اللي مستخبيين فيه، ولكن بيخبط عليهم حد غريب وبتطلع سهامات، وبنعرف اللي مات بتبقى مرات الراجل اللي ساعدت سهامات، وبتقعد تعيط وتزعق سهامات في مير علشان هي باعت كل حاجة علشان الدولة وعلشانه، وهو ما ترددش علشان يقتلها، وبالعكس ده قتل شخص ما يستحقش الموت. وبيرد عليها بكل برود ده كله من عواقب أفعالك ولازم تستحمليها، وبيقولها احنا في حرب، حياتي أو حياتك مش مهمين مقابل أمن الدولة. وبيتحركوا على حدود باكستان وبيغمى على سهامات في الطريق، وبيرجعوا بيها الهند وبيودوها بعد كده للمستشفى، وبتيجي أمها تطمن عليها. وبنعرف إن سهامات حامل من إقبال ومش عايزة تقتل الطفل ده، وبنشوف مجلس الجيش اتأكد من المعلومات وعرف مكان الغواصة الباكستانية ودمروها وفازت الهند في الحرب في النهاية. وبنرجع لأول الفيلم مع كتيبة الجنود، والجنرال بيقول لهم ضحايا الحرب مش كلهم بيبقوا أموات، في منهم أحياء. وبنشوف سهامات في الشهر التاسع وقربت إنها تولد وبتكون قاعدة في بيتها. ولحد هنا بينتهي فيلمنا، فما تنسوش لو عجبكم الفيلم تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، وده علشان يوصل لكم أقوى ملخصات الأفلام.